السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير من جديد كما عودناكم، لكن هذه المرة من المملكة العربية السعودية الشقيقة. ومن وين يا شباب؟ مكة مكة ما شاء الله. من بيت منو؟ هو نايف باشا عيال باشا عيال باشا ونعم فيه. ما على أجزاء. وجدنا عندهم ملك إدريس الله يرحمه، هذا الطير الله يرحمه. ملك إدريس الله يرحمه ويغمد روح الجنة، ما شاء الله من أفضل الطيور ما شاء الله. هذا هذا عيال الطيرة ما شاء الله. شوف الطير هذاك، شوف حسين هذا ما شاء الله. الطير اللي عندك حسين بعد ما شاء الله. هاي من الطيور ملك إدريس ما شاء الله. اللهم صل وبارك. ركزوا عليها هاي الطيور وحاول تبني منها والله. ما شاء الله. طيور ذهب. شفت طيرة الأستاذ أحمد